عشاق الكاتشو في كل مكان، أهلا وسهلا بكم. حلقة جديدة وحصيلة الجولة الخامسة من الدوري الإيطالي، الجولة التي شهدت تواجد 3 قمم كبيرة وبنتائج متفاوتة لفرق أخرى، حيث سجلت أول انتصار لكل من روما وبولونيا وكذلك فيورنتينا. أولى قمم هذه الجولة جمعت بين يوفنتوس الساعي لاستعادة نغمة الانتصارات المحلية خصوصا بعد تعادلين سلبيين، وفوز مبهر وجميل جدا أمام ايندهوفن في دوري الأبطال. استقبل نابولي الذي يسعى للفوز هو الآخر لاستعادة صدارة جدول الترتيب ولو مؤقتا. بداية المباراة كانت متحفظة، مدربين معروف عنهم أنهم يقدمون جمل تكتيكية رائعة، جمل تكتيكية من الممكن أن تجعل المشاهد الاعتيادي غير العاشق للدوري الإيطالي وأنه يراها مباراة مملة، ولكن إنها كانت مباراة جميلة. فرص قليلة نعم، وسيطرة نسبيا لليوفي ولكنها سلبية دون خطورة نعم، ولكن هناك ما يحدث لليوفي. مهاجم يأخذ أعلى راتب في الدوري الإيطالي، فلاوفيتش، ماذا يحصل لهذا اللاعب؟ لاعب كان الأسوأ في الشوط الأول وأضاع بعض الفرص بغرابة. موتا لا يجامل في هكذا أمور، وأول لاعب يخرجه بعد شوط أول سلبي النتيجة هو فلاوفيتش، ويشرك الأمريكي ويا مكانه، ولكن دون تغيير على مستوى الأداء، بالعكس، وأنه أداء اليوفي انخفض تقريبا في الشوط الثاني. وعلى الرغم من التبديلات التي قام بها السيد موتا، كونتي حاول هو الآخر أن يسيطر على المباراة، فبعد تعب لثلاثي خط الهجوم لم يستطيع أن يجاري قوة وصلابة دفاع نادي يوفنتوس، خصوصا بريمير اللي قدم مباراة على أعلى مستوى واستحق أن يكون أحد نجومها. لم يشفع أنه بدل كونتي ثلاثي خط الهجوم، بل بالعكس كان هنالك بعض الفرص، كانت الهجمات على استحياء من مهاجمي نابولي، وكأن الفريقان اقتنعا أخيرا بتقاسم نقاط المباراة، نقاط لم يستفد منها أي من الفريقين، خصوصا مع انتصار لتورينو وكذلك انتصار للميلان الذي أصبح قريبا من الجميع. حصيلة النهائية لهذه المباراة تعادل سلبي ثالث على التوالي ليوفنتوس. لم يحدث هذا التعادل السلبي في هكذا مباراة بين اليوفي ونابولي منذ 40 عام. يجب على موتا أن يجد التوليفة المناسبة. حتى الآن نراه الفريق غير منسجم، نراه غير متناغم. لماذا تشتري لاعبين بقرابة 100 مليون يورو تضعهم على الدكة؟ ترام كذلك الحال بالنسبة لدوغلاس لويز. موتا لم يبدل الكثير من اللاعبين في هذه المباراة، وكأنه يصر على بعض الأفكار. شخصيا التعادل أراه كان عادل بين الطرفين، وانتظار ما سيحققه الفريقان من النتائج في قادم المباريات. في مباراة متكافئة وبدنية على أعلى طراز، استقبل فيورنتينا لاتسيو في ثاني قمم هذه الجولة. مباراة كان من الضروري أن يفوز أحد الفريقين لكي يعود إلى المسار الصحيح، خصوصا وأنه لاتسيو متخبط حتى الآن، لا يجد التوليفة المناسبة. نراه بخطة وتكتيك جديد في هذه المرة. فيورنتينا كذلك حتى الآن بالادينو لم يقم بما يلزم حتى هذه اللحظة، فهو أحد الفرق التي لم تفز، واستغل هذه المباراة لكي يصنع أول انتصار للنادي التوكساني في هذه الجولة. مباراة كان عنوانها من سيكون الأفضل من حراس المرمى، ديخيا أم بروفيديل. ديخيا يتصدى ويحرم لاتسيو من هدف، يرد عليه بروفيديل بتألق ويمنع فيورنتينا من تسجيل هدف. القائم كذلك كان له كلمة في هذه المباراة، حيث حرم فيورنتينا من هدف وحرم كذلك لاتسيو من هدف، ولكن الكلمة العليا في هذه المباراة كانت للسيد الحكم الذي احتسب ركلتي جزاء. يرى بعض مشجعي لاتسيو أنها ظالمة،
نحن هنا لسنا بصدد أنه نقول أنها كانت ظالمة أم لا، لأني صراحة لست بخبير تحكيمي، ولكن في مثل هكذا ظروف وأمام جمهور فيورنتينا أكيد سيكون الحكم تحت الضغط. ولكن ازدواجية المعايير، كانت هنالك لقطة مماثلة للاتسيو في منتصف المباراة، ولكن الحكم لم يدر لها أي بال ولم يرجع إلى الفار. هذه كانت هي مشكلة جماهير لاتسيو. ركلتي جزاء ينبغي لها جودمانسون، الصفقة الأفضل لفيورنتينا في هذا الصيف، ويسجلهما لكي يعقد من أمور نادي لاتسيو خارج أرضه. نحن نعلم أن لاتسيو حتى الآن خارج أرضه لم يستطع أن يفوز في أي مباراة. هو قوي على الأولمبيكو في انتظار ما سيقدمه النادي العاصمي أمام داينامو كييف في الدوري الأوروبي يوم الأربعاء القادم. فيورنتينا 2 لاتسيو 1. مباراة كانت من الممكن أن تنتهي بالتعادل وسيكون عادلا للطرفين، ولكن فيورنتينا استطاع من اقتناص الفوز في آخر دقائق لكي يعدل قليلا المسار قبل مباراته هو الآخر في الدوري في دوري المؤتمر الأوروبي. مباراة أخرى مهمة جدا لا يمكن أن نغفل عنها في هذه الجولة. صحيح أنها لم تكن قمة، ولكنها مباراة ضرورية لروما لتعديل المسار. روما ينتصر أخيرا في الدوري الإيطالي، وأمام من؟ أمام المتصدر للجولة السابقة والمفاجأة أودينيزي الذي يقدم مستويات أكثر من رائعة في الجولات الأولى. اصطدم بفريق روما المتخبط إداريا اللي أقال مدربه دي روسي وعين يوريتش، واستقالت رئيسة التنفيذية لينا سلوكو في ظرف تقريبا 5 أيام لا أكثر. الجماهير خارج الميدان لا ترضى أن تدخل، الكورفا مشتعل. 30 دقيقة الأولى شهدها الفريق بدون جمهور. الجمهور كان معارض لهذه المباراة وكان خارج الميدان. الكثير من الأمور التي حدثت، ولكن أهم ما حدث في هذه المباراة هي ظهور روما بشكل جديد. ظهور روما هجومي ضاغط، يلعب على أنصاف الفرص، يضغط في الثلث الأمامي من الملعب. هذه الروما لم نكن نراها لا أيام مورينيو وكذلك لا أيام ديروسي. ممكن في بعض المباريات الأولى لديروسي كانت هكذا تدار المباريات، ولكن يوريتش اليوم يهجم ب9 لاعبين في مناطق يوفنتوس في الثلث الأمامي. هذا الشيء لم نكن نراه مع روما في الفترات السابقة. والحصيلة 3 أهداف نظيفة. مباراة قدمها روما وكان نجمها الأوكراني دويفبيك، اللاعب الذي حلم في يوم من الأيام يوريتش بأن يدربه، وها الحلم قد تحقق. يساهم فعليا في 3 أهداف، حيث أنه سجل الهدف الأول، صنع الهدف الثالث، وتسبب بركلة الجزاء بصورة أو بأخرى في الهدف الثاني مع ديبالا. كانت النقطة السوداء الوحيدة في هذه المباراة هي صافرات الاستهجان ضد بيليغريني وكريستانتي من الجمهور الإيطالي، وصراحة أراها صافرات طبيعية لمستوى السيء من اللاعبان وتحميل جمهور روما لهذين اللاعبين المسؤولية الكاملة لإقالة السيد ديروسي. لكن حدث المهم والأهم ينتظر روما في مباراة أتلتيكو بلباو القادمة يوم الخميس في الدوري الأوروبي. توقعاتكم أيها الرومانيستا، هل سينجح يوريتش مع روما أم لا؟ المباراة الأهم في هذه الجولة، المباراة الأكبر في إيطاليا، ديربي مدينة ميلان، ديربي الغضب كما يسميه بعض المشجعين العرب. كان هذه المرة بنكهة خاصة جدا. اليوم يأتيك لهذه المباراة فريقين متناقضين. انتر بعد تعادل أمام مانشستر سيتي في إنجلترا وأداء أكثر من رائع، استحق أن يفوز في تلك المباراة، ولكن بعض الجزئيات خذلته أمام فريق آخر متخبط اللي هو ميلان. لم يفوز سوى على فينيسيا، خسر على أرضية ميدانه وأداء ونتيجة أمام ليفربول.
ولكن للديربي أحكام أخرى تماما. فونسيكا الذي دخل هذه المباراة وهو على المحك، دخل وهو لا يضمن أن يكمل الموسم، فهذه المباراة كانت بمثابة الفرصة الأخيرة للمدرب البرتغالي، لكنه عرف كيف يتعامل معها بصورة صحيحة 100%. تكتيكيا فونسيكا حجم الإنتر، حجم من خطورة لاعبيه، استطاع أن يسيطر على مركز قوة الإنتر وهو خط الوسط، استطاع أن يسيطر على خط الوسط ودخل بتكتيك هو الأقوى، هو الأفضل لمواجهة إنتر إنزاغي. 4-4-2 اللي دخلها فونسيكا أمام 3-5-2 الاعتيادية للسيد إنزاغي، وإصرار إنزاغي على إشراك مختاريان على الرغم من تألق زيلينسكي أمام مانشستر سيتي. قابل رغبة وجوع للفوز خلينا نسميه من نادي ميلان. ميلان استحق أن يسجل الهدف الأول بعد 10 دقائق بعد خطأ من مختاريان بالتحديد، خطفها كابتن أمريكا بوليسيتش، استطاع أن يخترق دفاع الإنتر ويسجل الهدف الأول. لكن بعدها يعود الإنتر تدريجيا إلى المباراة، يسيطر، يهجم، يقدم لمحات فنية تظهر لنا مدى قوة وتماسك لاعبي الإنتر، والنتيجة شوط أول ينتهي متعادل بعد هدف أكثر من رائع من دي ماركو، والأهم يأتي في الشوط الثاني. الشوط الثاني يسيطر عليه الإنتر على جميع أطوار الشوط الثاني، سيطر على الملعب بالطول والعرض، ولكن كانت الهجمات الأخطر وكانت المرتدات التي خاضها لاعبي ميلان، وخاصة بالسرعات التي يمتلكها كل من أبراهام ولياو، اللي صراحة أزعج الكثير من الميلانيستا في هذه المباراة، حتى أن هنالك بعض الشتائم التي تلقاها اللاعب البرتغالي على أدائه في الآونة الأخيرة. الأهم تكلل هذا التعب والجهد اللي قام به لاعبي ميلان بهدف في الدقائق الأخيرة من المباراة، لكي يعود الميلان أخيرا ويعلن أن ميلانو حمراء بعد سلسلة انتصارات كانت ب6 مباريات متتالية للإنتر في الدوري والكأس والسوبر. كانت المباريات كلها تتسم للنيراتزوري، ولكن اليوم على السيد إنزاغي أعتقد وأنه قد فهم الدرس، وأنه المخزون اللياقي لبعض هؤلاء اللاعبين قد نفذ، وأنه يجب أن يلتفت إلى الدكة. وبالنسبة للطرف الفائز فإن فونسيكا قدم مباراة مثل ما ذكرنا على أعلى مستوى، استطاع أن يتحكم بجميع أطوارها. السؤال هنا اللي يطرح نفسه أعزائي المشجعين الروسونيري، هل أنت مقتنع بتجديد الثقة بالسيد فونسيكا؟ وهل من الممكن أن يقدم أفضل بالرسم الجديد؟ هل من الممكن أن يعود لسكة الانتصارات؟ هذه كلها الأسئلة أنتظر إجاباتكم عنها في التعليقات. أما بالنسبة لكم أعزائي مشجعين نيراتزوري، فهل تتفقون معي وأن السيد إنزاغي قد أخطأ في هذه المباراة تحديدا؟ أخطأ بطريقة التعامل، أخطأ بالتشكيل اللي نزل، لماذا لا يشارك زيلينسكي منذ البداية؟ ما الذي يحدث للوتارو مارتينيز النجم اللي بعض الانتراوية يرون أنه الأحق بتحقيق الكرة الذهبية؟ ما الذي يحدث لهذا النجم الأرجنتيني حتى الآن والجولة الخامسة وهو لم يسجل أي هدف؟ هناك مشكل كبير في الانتر، يجب أن يرى السيد إنزاغي له حلا قبل الدخول في معمعة المباريات الكبيرة القادمة. وأنه نعلم جميعا هناك مباراة في دوري الأبطال، ليس في هذا الأسبوع بل في الأسبوع الذي يليه، هناك مباريات مهمة كذلك في الدوري. الآن ميلان تعادل مع الانتر بالنقاط، 8 نقاط لكل منهما. هناك تنافسية كبيرة على مقاعد دوري الأبطال في هذا الموسم. صراحة حتى الآن من الممكن أن يكون من المبكر الحكم على هذه المباريات، ولكن الملامح بدأت تظهر، وأن هنالك الكثير من الفرق سوف تنافس الإنتر على اللقب في هذا الموسم. في فقرة عرب الكالتشو، الفقرة التي نسلط فيها الضوء على ما قدمه اللاعبين العرب في الدوري الإيطالي،
كانت هذه الجولة سعيدة لنجمنا التونسي أنس حاج محمد لاعب بارما، اللي استطاع أن يدخل ويضع بصمته مع فريق بارما في أقل من 25 دقيقة لعبها ضد ليتشي، حيث استطاع بلمساته السحرية أن يصنع هدفين وأن يكون أحد نجوم المباراة، وأن يعيد بارما بعد تأخره بهدفين دون رد أمام ليتشي. وكانت أيضا هذه الجولة قد شهدت عودة لاعبنا العراقي علي جاسم للتشكيلة المستدعاة للخط الأول لفريق كومو، بعد أن سجل أول أهداف رسميا مع بريميفيرا كومو. علي سجل أول أهداف رسميا مع فريق كومو للشباب أمام ريجيانا في الدرجة الثانية من البريميفيرا، وهذه المرة بعيدا عن فيديوهات فيسبوك وإنستغرام، هذه المرة حقيقة علي سجل أول هدف. ولكن المشكلة في أنه يلعب كومو بالدرجة الثانية، لهذا لا يوجد ناقل حقيقي لهذه المباريات ولا يوجد تصوير. وسنحاول إن شاء الله جاهدين إذا حصلنا على فيديو الهدف الأول لعلي في إيطاليا أن ننشره لاحقا في القناة. بالنسبة لباقي ما قدمه لاعبي العرب في هذه الجولة أتركه لكم الآن مع هذا الفيديو. نهاية هذه الحلقة لا يسعني إلا أن أشكر كل من وصل معي لحد هذه اللحظة، وأشكركم على تفاعلكم الكبير واللي أسعدني بصراحة على الحلقة السابقة، حلقة تقديم المدرب يورج. أأمل أن أكون قد قدمت لكم ملخص شامل وكامل عن مباريات الجولة الخامسة للدوري الإيطالي، وأن تنال هذه الحلقة إعجابكم. ومن الآن حتى أراكم في فيديو قادم، دمتم بألف خير.